رغم الاقتراب الوشيك للعودة المدرسية واستعداد العائلات في القيروان لاقتناء الأدوات المدرسية وحاجيات أبنائها، تسجل المكتبات بما فيها المكتبات الكبرى نقصا حادا في الكراس المدعم. أما عن ارتفاع أسعار المحافظ وظروف العائلات الفقيرة فحدث ولا حرج. مشكل في الكراس المدعم؟ ما فما غير توا مش متوفر. عدينا الطلبيه للشركة اللي تزود فينا ووعدتنا معناها في سبتمبر باش تمدنا بالكمية نتاعنا. الكمية الاولى نفذت، وتوا نستناو في الكمية الثانية اللي باش يطبعوها. وبالنسبة للادوات الباقي كل متوفر وموجود. كما العوام اللي فاتت؟ لا لا، المرة ذي نقص فاتح. كيفاش تعمل مع الحرفاء؟ نصبروا فيهم ونقولوا لهم ياخذوا ادواتهم والكرارس يرجعوا لها. الاسعار قعدت هي بيدها، ما وقعش تغيير لا في الكراس ولا في المحافظ، كلها الاسعار بتاع السنة اللي فاتت. الكراس المدعم هو اللي نترقبوا فيه باش يعطوهم لنا في اقرب وقت ممكن، باش الحريف ياخذ ادواته في اريحية ويقعد مبسوط، لانه كي يلقى الكراس مفقود يتحير ويزودونا به. هما الكرارس الغاليين ب 4000 فرنك. ايوه، الكعبة ب 4000. هذا زايد ressort بيناتها. هذا كراس المدعم هو هذا جبته؟ هذا جبته كردونه برك. كردونه يزي. من 25000 عطاونا 500 كراسة. هذا مواطن بسيط عنده اربع كلاسات، معناه يجابه على كراسة ويجابه على كل شيء. وقداش باش نعطيه تو اربع كلاسات؟ قداش باش يستحق؟ ما هو يستحق على الاقل 20 20، هذا اقل minimum، معناها 20 48، 20 72. يعني مش نعطيه 3 3، معناها ستة كرارس. لشكون مش يعطي؟ لولده الكبير، ولده الصغير، لشكون مش يعطي؟ والباقي ايش يعمل؟ الباقي يقعد يلوج. حافظ شبيه غالي السنة. l'importation قص، ما جابوش شويه، غليت. معناها العاملة اليدوية نتاع تونس غليت، هذاك علاش غالية وكل l'importation ما ثماش. قداش الاسمام تو؟ 34 دينار و300. تسمى غالية دي تو. غالية، عندنا ب 37 دينار و500. تاع 100 دينار وينهم تاع؟ 100 دينار ما قعدوش. شنو تشريت؟ تشريو. الاولياء ولاو يشريوا محافظ من الفريب. لا لا، يشريوا، حتى فما محافظ نتاع 140000 و150000 يجي يسأل عليهم لين ياكل marque والله، ايوه يسأل عليها. السلعة الاخرى في ساعة تتقطع. احنا تاعها عندنا ب 8000 9000، هي عبارة sachet تحط فيها تتقطع في نهارين و3 ايام تتقطع. عندنا محفظة ب 5000. 3 ايام. اذا تحب تشدوا نهار تشدوا نهار، تحب تشدوا عام تشدوا عام. خباه، تشدوا عام خباه. غالي، ساعات تغلى شوية، تحس فما حوايج تغلى معناها. انت المشكل انه فما السوق الموازية، معناها الحوايج موجودين برا، ساعات الواحد يتلز باش ياخذ حوايج من برا خاطر يحسهم اقل سوق. والله انا prof معناها الحقيقة شريت لروحي. اه به. des charges classeurs، des stylos، معناها كيك correcteur. شو تصرفوا انتم المربين زاد تصرفوا؟ لازم شوية من الاول، حوايج باش تخدم بهم فهمت، لازمين، اما مش ديما الحقيقة. انتم الاساتذة تطلبوا في كرارس غاليين. والله انا en tant que prof français انا من الحقيقة نطلب ساعات كراسة معناها grand format باش ما يبقاش تلميذ في وسط العام يشري كراسة اخرى. ب 12000. اي، مش ديما، مش grand format معناها راهو معناها تبدا غالي. ثم واحدة ب 8000 ولا 12000، اختار انت. ساعات تلزم، bon خاطر انا نخدم ب les polycopes ainsi de suite وخدمة نطلب الحقيقه، اما مش obligation، راهو اللي يقدر الحقيقه، مش نشكر في روحي، اللي ينجم يشريها. اللي يجيب كراسة 72 تعطيه عدد اقل يدول. لا لا ولا لا، نعرف ظروفهم، فما ناس ما تنجمش، مش قادرة باش تنجم تشري مثلا كراسة 12000 ولا 8000 ولا. ما غير كتب على الاقل تحب له 400 دينار. مواطن بسيط كيفاش باش يلمهم ال 400 ويقرق ويبكي تو باش يلموا له العباد وكل شيء.